طاقة، عايشين حياتنا ما بين الأخوة والصداقة، بس كثر القلق والهم خرج شباب البوم بوم بوم بوم. شباب البوم يا الضحكة والبسمة دايما مرسومة على هالشفاه، نرمي كل حاجة تضرنا ورا ظهورنا وما ننساه. شباب البوم دائما للطاقة هم عنوان، للخير والوطن والفخر والعزة هم فرسان. حنا شباب البوم. يا شباب اديكم قصة السيارة بلا مويه. قول قول. ذاك اليوم انا وزكريا طالعين طريق المدينة، تخيل ايش حصل؟ ايش؟ السيارة ما فيها ولا قطرة مويه، مويه اللديتر خلصت علينا. اشرف تندى معاكم؟ ايوه كان معانا في الخط ماشيين سوا. المهم انقطعنا، ما في مويه، فين مويه؟ ما في مويه، ندور مويه ما في مويه. افتكرنا عندنا طبق بيض في الشنطة، بيض بلدي يحب قلبك. المهم والله ونشيل طبق البيض نحطه في الشكمان بدل ايه؟ بدل المويه. مشينا شويتين، تخيلوا الشكمان ايش يطلع؟ ايش؟ شكشوكه. ودي تشوف الهم شلون سواه. السلام عليكم. السلام نظر. واحد صفر. ايه فقي وخر وخر. ايش جاكم انتم؟ هلا والله بالمنقبين. سلامات، مصدقين انه في كورونا؟ حبيبي انت ما تشوف الاخبار؟ اشاعات يا حبيبي، هذه لعبة كبيرة اكبر منكم. وليش يلعبون علينا؟ عشان يتخلصون منكم من اشكالك، يقنعونك بالتطعيمة، هم من الطزها، وبعد سنتين تموت انت وياه، وما يبقى بالعالم الا الاذكياء مثلي. ابوك الخوف البطل. يا وليدي فكري خليني الحق على موعد الجرعة الثانية. اصبر اصبر يبا، الحين بثبت لك ان اللقاح حقهم في مغناطيس. شوف ها، هذه ملعقة من حديد نضعها هنا، ثبت ولا ما ثبت؟ الحمد لله على نعمة العقل. طب دقيقة، الحين وش الفائدة إذا خذينا اللقاح وعامر ما خذاه؟ مشينا مشينا. يا يبا يا يبا، كيف تضحي بالعائلة كلها وتسمح لهم يعبثون بالحمض النووي حقنا؟ وانت تعرف وش معنات الحمض النووي؟ الصدق لا، بس انا متاكد انهم بيلعبون فيه. بعدين تدري يا يبا ان اللقاح هذا ما اخذ حقه بالاختبارات؟ والله لو مو بآمن يا حكومتنا ما دخلها للبلد. انا علمتكم وانتم بكيفكم، ترى بتموتون بعد سنتين في جماد الاخر يوم 6 الساعة 6، انا قاريها بتويتر. طب الحين لو كل العالم ماتوا تقعد لحالك ايش بتسوي؟ اجلس لحالي وافلها واخذ اغراض العالم كلها وجوالاتهم وسياراتهم واستانس. مشينا مشينا. وخر وخر وخر. كيفكم؟ انا علمتك يبا. مين؟ ستندمون. اذهبوا الى لقاح الموت. اي مين قال سينما؟ سينما وقت كورونا. لا تخاف يا ابن الحلال، ما يدخلها الا المحصنين. يا عيال الموضوع يدق. لا ترد، خله يدق لين ينهبل. طيب يا حبايب، دام الموضوع فيه له سينما، انا قبل السينما بدي اظبط احلى براد شاهي. حط حبق معك ها. اوف اوف اوف، اما يعطيني مشغول ذا الورع. انا اوريك يا شكش. طيب خلنا ندق على السبك كفته. الموضوع يتصل، اقفل في وجهه. لا لا يا ابن الحلال، اسمع، رد عليه وصرف اي تصريف، لان لو ما رديت عليه بيدقدق لين يصجنا ويفقع روسنا. هلا عامر. هلا كفته. شلونك؟ الحمد لله بخير. وينكم؟ ادق عليكم لي كم يوم ولا تردون ولا شيء. مشغولين مشغولين. مشغولين بوشو؟ انتم بالاستراحة؟ لا لا، احنا منا في الاستراحة. انا في الجنوب وشكوش في جده. عزوز في مكة. ياسر ما اعرف بيانو. على الشاهي عجب، نعناع على الشاهي عجب. يلا يلا عامر، امي تناديني، هيا هيا مع السلامة. اجل ام كفته بصوت عزوز. انا اوريك يا كفته. المبوجة المبوجة، اشرد ادهس، اطلع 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 اطلع. كملنا. تفضل تفضل. حسن. تفضل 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 تفضل. توكلنا يا ابوي، توكلنا. ماني بداخل، بس بكلم العيال. انا اوريك انت وياه. يا ابني سريلك، روح اطعم زي الناس والبس كمام وبعدين تعال. لا يا شيخ، شايفني زيكم ملعوب علي. ايه عمدة، لا تدخله، استاهل المبوء هذا. من غير توكلنا ما في دخول نهائيا. انا داري، بس النت فاصل ولا محمله ومطعم وكل شيء. عادي اوريك يا بكره. من غير توكلنا قلنا ما في دخول نهائيا. اجل توكلنا على الله. من جدكم يعني اجلس الاجازة كلها لحالي؟ والله ما نقدر نمسك خط اكثر من 1000 كيلو سيارة واحدة مع واحد موبوء. يا ولدي الإجازة توها، يعني يمديك تاخذ التطعيم وتجي معنا، بعدين الإجازة هناك ما لها أي طعم بدونك. لقاح ماني بماخذ، خبل انا، خبل عرض نفسي للتهلكه، ماني بخبل انا يمه. وين؟ وخر عنها يا معامر، وخر عنها. بسم الله عليك، أنت مسخن؟ لا ما فيني شيء. احب ابشرك مش كورونا. داري اصلا ما في شيء اسمه كورونا. طب اتفضل بس كده، البس الكمامة. البس وشو؟ البس الكمامة، انت في مستشفى ومش متطعم وده وباء ما فيش فيه هزار. دكتور وملعوب عليك بعد، الله يخلف بس. هلا بالعينين، هلا ولد عمي، هذا تو جاي من الرياض. انا جاي من الرياض، سمعت انه في كورونا، قلت بجي اطمن عليه. اي كورونا يا حبيبي، انت لا تصدق. ها شوفوني مخالطة جنبه، وين الكورونا؟ يا عيال ترى ذا ما يوم بشيء اسمه كورونا ابدا، ما امن بكورونا وكح بالله كح في وجهي. هلا بالعيال. جلسنا جلسنا. يلا حيا الله من جانا. الله يحييك. عاد تدري انك عاجبني، لا لبست كمامه ولا سويت احترازات ولا صدقتهم. جايتها كورونا انا قبل. لا حول، حتى انت ملعوب عليك يا حبيبي، ما في شيء اسمه كورونا. وشلون ما ابوه وانا جيتها قبل والحين انا بكورونا؟ ترى انا كنت مثلك ما اعترف بالاحترازات ذي. انفلونزا، هذه انفلونزا يسجلونها حالات كورونا. وش فيك انت؟ لا تصير خبل مثلهم. حاجة كذا اكيد يا ابن الحلال. علشان هالعنوه غداك بذا. لا والله ما يمديها يا ولد العم، انا جايك صد رد من الرياض، عندي اشغال. لكن شوف الوالد بحب راسه. ابشر، الحين نشوفك الدرب. ديري بد ديري بد يما يبا، ما قلت لكم انه ما هي بكورونا وكذبه. عامر روح الغرفة لا تطلع منها. وليش زابنا ورا الكنب؟ شفتك مصور سناب مع صالح وهو مصاب بكورونا. لا تقرب، انت شكل خطر على العائلة. ايه يعني الدعوة تحجير ها؟ لا تقرب. انا رئيس التحجير لعبه. تحجير، انا علمت الكورونا، انا اوريك. يا مريض. تعالي. المريض انت اللي يفكرون فيه كورونا. والله يا البلية العالم مصدقه، لكن بكره يندمون ويعرفون اني انا الصح وهم الغلط. بعد اذنك. الحمد لله. بس يعني وشلون؟ ما اقدر اشوفه ولا حتى اكلمه. ما انت بشايفته، لا ما يعقل ويصير رجال ويطعم ويلبس كمامه بعد. شوفوا اليوم طالعين والعيال احلى اكلات ومكرونه وسلطة وعصير تحركات. توني ايش فكك ما في الا تكسير. كم 2 ولا 4؟ تعادل. ان شاء الله النصر بياخذ الاسيوية الطر. رايحين المانيا وان شاء الله ما تاخذوها. رايحين الملعب ننبسط، وفي بعض الناس تفرج المباراة عن بعد. وبعض الناس بيموتوا قهر. كلام ماني مقتنع. والله ما اشوف الحالي، انا اوريكم. ها كم؟ اقول عندك تطبيق توكلنا. انت مفكر نفسك بسوق، ترى كافي. يا اخي انا عندي تعليمات، ما حد يدخل عندي الا بتوكلنا. طيب تكفى بس الشرط الاول. اقول لك ولا هجمة. ها بشر، خذيت الجرعة الثالثة ولا باقي؟ ايه خبرك عتيق، انا اموري كلها طيبة. خشيت باخذ لي موعد، لقيت موعد اليوم الثاني في غرناطة، خذيته والحين تب التب. انت وش صار عليك؟ والله الحمد لله انا خذيت الجرعة الثالثة، ولو في جرعة رابعة بعد ناخذها. ايه هذا مرض والله انه خبيث. اي والله. الله يكون في العون بس. هلا خليفة مؤيد، من زمان عنكم. انحش يا ولد. سلامات وراهم انحاشوا هذولي، مجرب انا. تعال يا ابو جرعة. وحدي وحولي زحمة سنين وذكريات، ساكت أنادي لمن أنادي لا حياة. هلا والله خان، كيف الحال؟ شو اخبارك؟ طيب، من زمان ما شفتك. تصدق اخر مرة شفتك فيها يوم تجي تصلح جبس ببيتنا. يبغى جبس جديد ارسل بابا؟ لا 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 لا، انا شاطف من هنا وقلت بمر عليك اسلم عليك، اشتقت لك وفاضي ما عندي شيء. بس ليش انت ما في لبس كمامه؟ ها مصدق انه في كورونا؟ يا اخي انا بابا موت من كورونا، خالي موت من كورونا، نص قرية بالباكستان موت من كورونا، كيف انت قال ما في كورونا؟ يا ابن الحلال كله نصب، لا يكون تطعمت بعد. انا شيل واحد هنا وواحد هنا، باقي ثالث بعد يومين، انت شيل تطعيم ولا لسه؟ لا انا ما في شيء ولا انا بشايل، مهبول انت، مهبول اشيل، كل نفر هذا موت بعد سنتين. يا اخي يلا روح برا، ما في تدفين، ما في يدخل هنا. تطردني. يا اخي ما في يدخل هنا مرة ثانية. يلا ايوه انا ضيفك انا. يلا روح انا ضيفك. اصبر دقيقة، هي دقيقة نعالي، اصبر. وش ذا؟ قطعها. لو سمحت توكلنا. ما معي توكلنا. لازم توكل الله عليك. هلا شكش. هلا، ايش تبغى يا موفو؟ يا ابن الحلال ما ابي اشوفكم. ايش تبغى؟ ابي زبيريه. okay بس دحين مشغول، بعد ساعتين ابشر. ما هو مشكلة، بعد ساعتين ابى ارسل لك موقع المحل، واذا وصلت عنده كلمني فيديو. okay؟ ايش رايك في هذه؟ لا لا لا، هذه مو بزينه، ورني غيرها. لف لف الكام يمين. ايه هذه ممتازة. هذه ممتازة، جيبها. يا محمد ابغى الزبيريه هذه. اخلص علينا يا بزر، ارجم. موبو ما دامك كذا موبو، يا موبو خذ الزبيريه حقتك. الثانية خذ. سطحتها يا ورع، انا اوريك الحين شلون اجيب هذه. وش ذا يا ولد؟ وش جاني انا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. يلا يلا جهز نفسك يا بيجي الاسعاف، نبي ناخذك المستشفى. يا يبا قلت لك ما هي بكورونا، ابى اخذ مسكر وبطيب. انت جالس مع صالح، وصالح مصاب، وصالح الحين بالمستشفى. نبي نوديك غصب ولا طيب؟ يا يبا قلت لك ما هي بكورونا، شوية حرارة باخذ مسكر وبطيب ان شاء الله. اسمع الكلام، نبي نوديك يعني نبي نوديك. استريحوا استريحوا، تفضلوا. دكتور طمني، وشلون ولدي؟ ادعوا له يا جماعة، اتاخرتوا جدا، كان المفروض تجيبوه هنا اول ما كانت ظهرت عليه اعراض كورونا. بس هو ما كان معترف بكورونا اصلا. ممكن نشوفه يا دكتور ولا من بعيد؟ للاسف ممنوع. وبعدين يا جماعة انتوا ايه اللي جايبكم هنا؟ انتوا كبار في السن، الافضل ان انتوا تروحوا وتتصلوا تطمنوا عليه بالتليفون. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا رب يا رب تنجي ولدي، يا رب يا رب تنجي يا الله. الله يشفيك يا عامر. شباب.